شوفوا العشيش، شوفوا على عش، شوفوا يا البنات العشيش كي داير. شحال فيها البيض؟ 1 2 3 4 5 6 7. خصني نقيسو. ديرو قصير. شوفوا البنات العش ديال الدجاجة هذاك. شفتو العشيش يا اختي، سبحان الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معنا. شوفوا كنديروا العافيه والبرد، السم ديال البرد، وبغيت نشارك معكم هاد اللقطه هادي. غنديروا العافيه باش نشويو الحوت يويلا لياتي ونتغداو. ها العافيه كتشعل باش نجيبو الحوت ونجيبو البصله نشويوها. خليكم معنا باش منين نبداو نشارك معكم هذا الشيء، نشارك معكم الغدا ديالنا في العربيه. انتم وليني عافيه، ما غاديش يطفي البرد. كيشعلها ماشي كيشوف. هكاك هانتوما شوفوا، عرفتوا راه البرد، الجو بارد، راه تكونوا كتسمعوا البروده. هانتوما ايوا خليكم معايا. والله الا تيسخنوا بهاد العافيه، راه البرد خص غير هاد العافيه هكا نسخنوا فيها يدينا. ايوا هادشي اللي كاين. هانتوما كتشوفوا راه هي كتشعل دابا. ها هو انا قالوا لي غنشوي الحوت وخبعوا عليا هاد الشيء، انا كنت فرحانه بالحوت. دابا ها هما هي كتصاوب طوسيس الصوصيس. ها هو كتصاوبوا في الشوايه يويا للياتيو، غنمشيو نشويوه في العافيه هو والحوت. يا سلام، انا غير ديك الريحه هاد الشوا كتحل القلب. يخرج لك العقل. اييه هي كتصاوبوا. شوفوا هانتوما المشاهدين باش هيناكم. هانتوما شوفوا بصحتنا خلاتيني. سدو عليه لا يهرب لينا. سدي عليه سيري هزي. لا خليه دير الاخر. عاد تزيد. دير شويه بالحبه نديرها له. دابا هادي وفين درتي؟ سديتي عليه دابا. دابا غتسبق الحوت هو الاول. هكاك. وها هو الحوت، ها هو شويه د الحوت وشويه الصوصيص والبصله خلاص درتها تحت الحوت باش تشوى حتى هي. ايوا هو هذا. ها نتوما كتشوفوا فين المطيشه قطعتها. ها نتوما وها الصوصيط اللي وريتكم شفتوه. هذه مطيشه، ها مطيشه درت لها الملحه. هذه مطيشه والبصله راه كاينه تحت الحوت. لاري وبداو يسيلوا. شتي؟ ايوا هادشي مطيشه وها الحوت وها الطوسيس نقانيق. شتو؟ ايوا هانتوما يا بنات باش هيناكم سمحوا لنا. والبصاره راها كتوجد حتى هي هكا. البصاره راه كتوجد. ايوا هادشي اللي كاين. شتو شنو ديري؟ يقرب. صحابي غدير لها غير بحال المطيشه. ايوا هانتوما ها السمك ديالنا والبصاصيل ديالنا كيتشواو. ها هما شتي؟ والله الا البرد، والله الا غير ديال هاد العافيه مازال ما بداش يدير ايوا دابا ها حنا كنصوتو على العافيه بلو غابوز. لو غابوز وبلا كانت شعله عرفتي العافيه قداش دابا شوفي طفات. دابا غير الجمر. شنو هي البصله كتبان قلبت شويه. قلبتيها ياك. دابا حنا كنكذبوا عليكم. لا هادي راه البصله راه قلبناها السمك من التحت وباقي ما درتش كاع فيها العافيه وانت قلبتيها. شفتوا هانتوما
هز بعدا. هانتوما ها هو التقلب، الحوت وهالقطيطة حدانا، شتو اوف بحال كتصوت في فمك. شتو القطيطة، والله الا وحده كنت كتصوت في فمي ودخت. مع الفاخر. ودخت والله الا دخت. تينا داكشي اللي طرالي. ايوا هانتوما كاين حدانا قطيطة عجبها الحوت. هانتوما ها هو الحوت سالا، دابا حنا كنشوفو هاد يديك جامدين. واو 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 واو. ها هو كيتشنف، قالوا ريافة. لا قلت لها بغا تفرقعش. هذاك فيه شي حاجة ياك ما هذاك، لا ولا فيه فروماج وفاض. سبحان الله ما عرفتش، ويلي عمري ما شفتو، حنا كيشتشوا ما عمر زعما طار، ما عمرو ما طرطق. صافي لحقاش طرطق والله زعما. ايوا هانتوما بصحتنا ما شهيناكم. ايه شتو العافية. يا هانتوما البنات، ها حنا وجدنا الغدا، هو هذا. ما وجدتيش الخبز يا البنت، الخبيزه هي اللي ما صورتهاش معاكم، باقي ما وجدتهاش. ها هو الغدا ديالنا، ها هو الحوت مقلي، درنا واحد الطبيص حيت كاين اللي ما كياكلش المشوي. ها هو والبصيله مشويه والبصاره فيها الفلفله، فيها الحار من الفوق والزيت والبصله خلاص خضراء. ها هي هانتوما كتشوفوا بصحتكم وراحتكم. ايوا هو هذا الغدا ديالنا، وهذا بصحتكم وراحتكم. وقبلوا علينا الفيديو البسيط، انا عجبني نشارك معكم هذا الشيء في العربيه طبيعي. ايوا هذا الشيء اللي كاين. صافي غير سير، صافي غير تلقي. هانتوما وهذا الغدا ديالنا بصحتكم وراحتكم تانتوما. وهذا